خالد بصي تعملي معايا يا غطا. انت عايزه تاكلي ايه؟ انت هتاكلي ايه طيب؟ عايزه نجيب لك حاجه وناكل. يلا مايك. ايه يا عم الصوت اللي على الصبح ده فيها يا جدعان؟ ايه ده؟ ايه ده؟ دي بطة بتاعت مين دي؟ مين حابسها كده؟ يا ولاد المفترية، تعالي اطلعي بتاع صغار مش هتعرف تطلع من هنا. ومين اللي حابسك كده؟ بتاع صغار مش هتعرفي تطلعي من هنا. انا هاخدها بالقفص بتاعها بقى وخلاص. احنا هنطلع نشوف البط. احنا سامعين صوته بس. اطلعي انت اللي سقطها. مش انت اللي سقطها؟ لا يا بنتي مش انا. ماشي حرامي ماشي. انا حرامي يا بنت. No, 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 no.